السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. اليوم جيت نحكي لكم على شهر رمضان. كما على بالكم رمضان تاع صبر. اسمع، على شحال موالف يأذن هذا؟ 8 و5 دقائق. اييه، retard 14 secondes. وش بيه هذا؟ نسى روحو يا خو. كيما التلفزيون أذن هو مازال ما أذنش، واذا نسى روحو نسى روحي انا. شهر رمضان في l'Algérie les familles وجدوا لهم مليح، كاين اللي يسبق دارو، كاين اللي يوجدوا بوقالات، كل واحد كيفه. هذا كامل اللي يبين قداسة هذا الشهر عند les Algériens. بصح ما على باليش وعلاش كامل نولو منرفيين في رمضان وما يجوش نهار بلا ما نشوفو دبزه برا وبلا سبه. اسمع الزلابيه، c'est bon راني فريتها، ما تشقيش روحك. هدا وين تخدم بوفاريك؟ ها هاي صح يا اخو، c'est bon دوك باش نعيط له القحمص. صح صح اخو، صح صحيت خويا. الو، وين راك؟ وين راك؟ بصباح انا نعيط لك خو. شوف activé، راني سمعت باللي وقيله normalement اي دور هضره باللي كاين ديول شابين في تيباز اخو. شوف في الطوموبيل قلع دوك قراج activé، انا راني لاتي مع اللحم خو. شوف شوف يا اخو، تغفل دقيقة ما تعشاش يا. اسمع، واش يا اخو ترجع لي billet تاع مقطع؟ لا لا حاشا يا اخو، انا نرجع لك billet تاع مقطع؟ كنت ترجع لي billet تاع كنت ناوي شفتك. شو انا راني صايم تتخلط فيا؟ راك عم نخسر لك وجهك دوكا، راك عم نخسر لك. شو مول الفطور نكسروا عليها هادية. كاين اللي يحصلوا كلش في الصيام، يعني الصيام ياثر فيهم لدرجة وين. السلام عليكم يا معليش نسقسيك. اني صايم خو. لا لا، نسقسيك برك يا. اني صايم خو، ما تفهمش؟ نهضر مع حيط ولا كيفاه يا خو؟ لا لا، نسقسيك وين جاي طريق برك يا خو، تلفت لي يا. كيفاه شريكي؟ انت ما تفهمش تايا ولا كيف؟ راني نهضر مع حيط، قلت لك راني صايم او. واش دخل الصيام في الطريق يا؟ راك نخدعك بهذه ولا كيف؟ هاي قلع منا يا رمضان، يا رمضان جاي تخلط فيا، واحد صايم جاي يتخلط فيا. وش هذا تاني؟ يا واحد صايم يعيطون في التليفون، الله عشغل ماشي كاع رمضان يا. الو، وش ما نخدم؟ ما نجيش نخدم يا اخو، تقعد بيا راني صايم نجيك نخدم. كاش خطره شفت واحد صايم يخدم يا اخو؟ كاين عباد يبدلهم رمضان في هذا ال côté، بصح كاين عباد يتبدلوا côté واحد اخر، قبل رمضان يكونوا هكذا. اسمع، هذاك مراد هذاك vrai ما كان والو خو، عباك ما كان على بالك شو سراق، يدير لنا ميم غير العفايس العيانين خو، على بالك يا خو. بركة ما تقطع في السيد، نقول لك على بالي خو، شتو بعيني، نعرفوا السيد خو. راك حاب نجبد لك الدوسيات لا كيفاه؟ وفي رمضان يوليو هكذا يا خو. هذاك مراد هذاك والله غير جايح يا، استغفر الله، اعوذ بالله من غضب الله، والله ما تحشم يا خو، عيب. وش هذا الكلام هذايا؟ هذاك واش معناتها كلمة جايح يا خو؟ والله غير ربي يهديك، تقي الله، تغتاب في السيد يا خو، تاكل في اللحم تاعو. اللهم اني صائم، اللهم اني صائم يا. mais juste في ليلة العيد يولي هكذا. السلام عليكم، صحة عيدك. mais هذاك مراد هذاك ماشي راجل خو، vrai خاين يا خو، يعيد علينا واللي قطع في السيد يا خو. انا نهضر لك عن علم خو، راني على يقين السيد خاين وفرشه، ما كان والو كاع خو. كامل نتشهاو الماكلة في رمضان، بصح كاين اللي dépassaو هاد l'étape ولاو يتشهاو n'importe quelle عفسه. ايا على هذيك القدرة تاع الفخار بينت لك البنه تاعها في الشوربة هايلة. شوف عندي ربعه، زيد لي زوج يا خا. على ذاك ال bol شحال كبير، باين رفد بزاف شوربة يا. شوف عطيني كاس ولا. اييه اييه اييه، اي ما تدخلش ديك المغرفه تاع الحطب هذيك. ويا خا ندب حناكي، نقطع حوايجي، نصوتي من ال 15e étage، نضرب روحي بالخدميه. باينة طلق، باينة باينة تزيد النص في الماكلة هذه. راه شوف راك 70 ولا راه. الحاجة اللي تبين بزاف la différence بين رمضان واليامات الاخرى هو الخبز. شريكي نسقسيك، شحال من خبزه شريتو اليوم؟ والله غير 45 برك يا خو، المطلوع ما لحقتش عليه. جبت شوية طويل، شوية رقيق، شوية مدور، شوية carré، شوية triangle يا. قول والله 45 يا اخو، كيف هذا؟ خمسة في الدار وشري 45؟ والله ما قدرت يا اخو، يدي اباك ماني مريض منها. اباك شفت جارنا الفوقاني والله غير غاطني عمري يا اخو، جايب معاه ثلاثة ولادو يرفدوا معاه. ما تمسخرش بينا يا اخو، حنا ثلاثة في الدار راني شاري 70، وش بيك؟ على هذيك اللي يبيعوا ي profitiو ال maximum في رمضان، même يحتموا عليك تشري، surtout اذا كانت السلعة ناقصه. السلام عليكم عمو، اعطيني شوية قلب اللوز. هذا ما كان وليدو، هذا ما كان. علاش واش حبيت؟ ولا لا، قلب اللوز لازم تشري معاه ست كراسة. كيفاه؟ ايوا بزاف ستة. خلاص ما اعطيني غير كيلو زلابيه. وشنو؟ مهبول انت محينك، كيلو زلابيه لازم ندي معاها machine à laver. Puisque كلش يتباع، من داك تحوس بلاد complet ويا ربي اذا تلقى واش راك تحوس، غير اذا طحت في affaire surtout بالك تراطيها. السلام عليكم يا خو، بعثوني l'agence تاعكم، واش كاش les appartements شابين؟ كاين في البيار، في القبه، في دالي ابراهيم يا خو. وين راهي واصله السومه اخو؟ 1.5 مليون وروح يا خو. كاين ثاني قرعه كازوز خو. قول والله، شحال عطاو فيها اخو؟ صراحة يا خو، سي طالب فيها 600، زيد لي 20 والله يربح يا خو. والله غير من اللي بدا رمضان ما دقتوش يا خو. صبرت ونسقسي المراه برك، يرحم باباك. اسمعي اباك، والله غير راني لقيت واحد l'affaire، كاينه قرعه كازوز ها. اسمعي، واش رايك نشروها ونخلو الدار نشروها كاش خطره واحده اخرى؟ عيطلو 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 السيد كاتبو خويا. في رمضان نسمعوا بزاف فتاوى، بصح راكم تعرفوا الغاشي تاعنا يحيروك ب les questions. واش من les questions؟ زعما ديك النهار كيما خلصت في المترو وفطرت، mais اليوم الصباح تاني كنت داير déodorant، واقيلا فطرت. هو نسقسي الشيخ انايا. السلام عليكم الشيخ، حبيت نسقسيك. وعليكم السلام، تفضل يا بني. الشيخ، كي سحرت ديك النهار عباك والله غير نسيت حباب بوراك و boule à viande hachée بين سناني، زعما فطرت؟ الله اعلم. عباك ديك النهار تاني تسمى كنت داخل الكوزينه لقيت البوراك، مع النسيان راك على بالك كليت واحد ثلاث حبات، ومن بعد شغل غير تفكرت درت هكذا بيدي، انا مع ندير هكذا وزيد طلعت معايا شويه تمر زرطو تاني، ومن بعد باك من la panique قست قرعه كازوز وزلقت. كي زلقت هذا طاح الكازوز في فمي، شربت واحد زوج كيسان، ومن بعد درت هكذا انا مع الدوخه ويطيح وجهي في المتوم، ضربت هذاك الطبسي كامل تاني. حبيت نسقسيك برك، est-ce que فطرت؟ لا لا يا بني، ما فطرتش، راك فطرت واستقهويت واستعشيت. Bien sûr واش هضرت كامل قصره و plaisir برك. شهر رمضان فيه تزكيه للنفس، تتغلق فيه ابواب النار وتتفتح ابواب الرحمه. انا نبقى نقول لكم غير صحه رمضانكم، صوموه بالصحه والهنا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا من.